معكم ابو مسلم. يا ول انا السوري بسمتي. ولاد خالتي، كيفكم؟ شو الاخبار؟ شلون الصحة؟ طمنوني عنكم. اليوم حبيت اصور لكم مقطع فيديو جديد وانا بالشغل، ان شاء الله يعجبكم. بتمنى لكم هيك مشاهدة ممتعة، انتم قاعدين بالبيت، انتم بالشغل، تابعونا، لا تنسوا الشكل ست الامور. صلي على النبي يا جبار. هاي مرحلة التشميع الله راضي. هاي دجاجات يا عيني عليهم، ليكم ما شاء الله على اللفة. لما اجى الخبز الشامي وخبز الصاج بدنا نطبقه مشان الشاورما. هلا هاي طريقة تفتيح الخبز ليكم، يعني هي سهلة ما بدها شيء. هذا هون بسموه خبز الشامي، بتذكر بسوريا كنا نقول له خبز السياحي. في منه قياسات، هاي قياس صغير، في الوسط، هاي قياس صغير. هاي الكمية اللي معنا اخواتي. هاي طريقة تطبيق الخبز، نحط جواتها خبز شامي مشان الخبزة تمسك، تصير معكم هيك. وهلا هيك بعد ما خلصنا تطبيق الخبزات، هي الكمية طلعت معنا. وهلا معنا اطباق المخلل، هي السرافيس تطلع مع السندويشات ومع هاي. اول شي نحط الجبنة، بطلون الخس ب 20 جنيه. فيها شوية بطاطا كمان يا اخواننا يا حبايبنا. هاي كاتشب، توابل الزبون بياها من غير مايونيز، بياها spicy. هيك بتكون خالصة، بنستناها تتحمص مشان نلفها. هلا نلف الكوراية هيك بهالطريقة. طبعا فينا بعد ما خلصنا عشب العريس ليكم احلى. اللهم صل على سيدنا محمد. والله جينا النار جهنم يا عيني يا عيني، لك معقول الهنا. من عنا وبس الله باب. لها واحدة دللني مع 600. هدول اجونا 16 رغيف، هون الزباين بحبوا هنا ياخذوا الخبزات ويلفون ببيتهم سندويشات. معي نص مشوي هلا، بيجمعوا علبتين تومية، واحدة spicy واحدة بيضة، طبعا مخلل. هيك اللهم صل على النبي. هي نص فرخة مشوية. شو هالدلال هذا؟ اللهم صل على النبي. مع التوابل على البطاطا. بيجي معها طبق رز بسمتي. هلا جاهزة للتقديم. زبوننا حب منظر الدجاجات، على اعطيه نص ثاني زكاتك معلم. فرجوا هي لهي. هذول معنا اثنين شاورما، واحد كبير وواحد وسط واثنين spicy. هاي السندويشات، هاي السندويشات شاورما وسط وكبير هذول كمان. هلا شوف الشباب جوة الاستراحة، طبعا الاستراحة قاعدة قاعدة على التليفونات هلا. نعم عمو؟ spicy ولا عادي؟ واحدة بطاطا spicy. هاي طبعا ال order نعطيه للشيف. على متابعينا مسلم على راس من فوق، like explore. معكم ابو مسلم معلمنا وتاج راسنا. فينا غنية معلم؟ احلى غنية لعيون ربك. ايه يا ول انا سوري من حلب، اطباعي شامية ورقاوي احكي عرب برجولة ديرية. إيه. درعاوي احب الكرام والنخوة حمصية، وبإدلب تعلمت الحكم بالطيبة حموية. حسكاوي لي النساب قامشلي والشرف ليا، وبطرطوس ليا اهل واخواني اللاذقية. سوري عربي اسلامي يا والهوية الثلاثية، بعزم الله دوم افتخر اني ابن سوريا. 2 تومية ابو 10 2. هلا صوتي رجع. الله يسعدك يا الولد. نشوف المدام شو طابخة. رز بالشعرية، هي قدامها كوسة بلبن، اللهم صل على النبي. هاي الكوسة بلبن، ها هاي الكوسة محشية، بتيجي صنوبر ولحمة مفرومة، كوسة بلبن صحن الرز. وهلا وصلنا معكم لنهاية الفيديو، وان شاء الله يكون عجبكم. تورجوا لرفقاتكم، لقرايبينكم، لاحبابكم. الله يسعد اوقاتكم، كل ما تشوفوا صلوا على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد. وهلا هيك انتهت حلقتنا اليوم معكم، ان شاء الله الحلقة الجاية نكون شيء يعني احلى وافضل اذا الله راد. السلام عليكم ولاد خالتي حبايب قلبي.